حموديات رمضان وما فيه من حكايات. يقولوا باللي ليلة القدر تكون في العشرة الأواخر تاع شهر رمضان، بصح اللي معروف كتر أنها تكون في ليلة 27 من شهر الفضيل، يحتفلوا بها المسلمين كل عام باش يتفكروا نزول جبريل عليه السلام بالوحي على الرسول صلى الله عليه وسلم في غار حراء. عندنا في هذا النهار الخاص يجربوا للدراري يصوموا المرة الأولى ويلبسوا ملابس تقليدية، وكاين حتى اللي يختنوهم. الكبار يتلموا على ميدة الفطور ويديروا الطعام ولا الرفيس، ومن بعد يروحوا للجامع باش يصلوا ويقراوا القرآن ويدعوا ربي. في هاد الليلة الخشوع يكون حاضر ويقوى الإيمان بين الماضي والحاضر. بسم الله الرحمن الرحيم، ليلة القدر خير من 1000 شهر. صدق الله العظيم. سورة القدر.